الزبده فقدات الحليب ديالها، ولكن غادي نخليها شي شويه حتى كتفقد جميع السوائل اللي فيها. وهذه هي الزبده ديالنا جاهزه. كيف كتشوفوا راه اللون ديالها تغير، كتولي بهذا الشكل هذا. دابا صافي غادي نخليها تبرد واحد شي شويه ونصفيها باش ما يمشيش ليا هذاك الحليب محروق اللي في القاع. عين نحيدو شي شويه الرغوه باش غادي نشوفوا معايا. هذاك الحليب المحروق خصو يبقى لينا في الطنجره، ما خصوش يدوز لينا في العجين. ودابا احبائي غادي نمروا لتحضير العجين. كيف كتشوفوا كنوضعوا قبصه ملح، كنوضع ملعقه ديال بيكن باودر، وعندنا كيس زهرة البرتقال، غادي نضيف الحليب، غادي نضيف ماء الزهر، وهنا في الكاس غادي نصفي الزبده ديالي. ودابا غادي نمر لمزج العجين. نبداو بالحليب هو الاول، عاد غادي نضيف الزبده شيئا فشيئا حتى كيتجانس جميع العناصر. راه بامكانكم الا بغيتو تزيدوا شويه ديال النفاع، شويه ديال القرفه، يعني المستلزمات ديال يعني العطريه ديال الشباكيه، راه بامكانكم تضيفوها. انا كنفضلها بحال هكا، يعني كتعطي واحد المذاق رائع. كذلك ما نقدروش نديرو كلشي شباكيه في رمضان، يعني خصنا مره نغيروا شي حاجه. صافي غادي نخليو العجين ديالنا في كيس بلاستيكي لمده ساعه حتى لساعه ونص ترتاح، ونتلاقاو من بعد. من بعد ما طلقات العجينه ديالنا كيف كتشوفوا معايا، دابا غادي نبداو نبسطوها على سطح العمل، ومن بعد غادي نحضروا او نشكلوا البشنيخه ديالنا. خليكم معايا احبائي. غادي ناخذ واحد الجزء، ما غاديش ناخذ العجين كامل، والجزء الثاني كنحتفظ به في الكيس بلاستيكي. يعني الناس اللي ما كيتوفروش على الماكينه راه غادي يطلقوها بيدهم بطبيعه الحال، وحتى تقطع كتقطع باليد. اما بالنسبه اللي كيتوفر على الماكينه راه غير كتطلقوها واحد شويه، اعتذر، صافي، وكندوزوها في النمره الاولى حتى نمروا لتشكيل الخيوط. من بعد ما ورقنا العجين ديالنا كيف كتشوفوا طلقناه في الماكينه، يعني خصو يكون على هذا السمك هذا. انا خليت الماكينه على الرقم 3.
الشرائط ديالنا بهذا الشكل هذا على سطح العمل. صافي غادي نبداو نجمعوه بهذا الشكل هذا. كنحكموها من الجوانب بحال هكا باش ما كتحلش البشنيخه ديالنا فاش كنرميوها في الزيت. صافي كنبداو نقطعو بالجراره او بالسكين او بالقطاعه بحال هكا. يعني راه خصها تكون محكمه جيدا من هنا من الجوانب. كنشكلها المره الاولى وعاد كنعاود نضغط من الجوانب باش كنتاكد ان البشنيخه ديالي ما غاديش تحل في الزيت بهذا الشكل هذا. صافي وكنحط فوق منديل باش ما كتلصقش ليا في البلاطو اللي غادي نحطها فيه او السطح. ودابا غادي نمروا لمرحله القلي. كنسخن الزيت ديالي على 160 درجه حراريه. هنايا غادي ناخذ العسل اللي سبق وحضرت، غادي نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو. كيف كتشوفوا العسل ديالي راه هو خاتر. بامكانكم الا ما بغيتوش تستعملوا عسل مصيب على اليد في الدار تستعملوا عسل ديال الشريان. ما كنظنش انه يعني غادي نضيعوا العسل الحر في البشنيخه. يعني يستحسن ديروا عسل عادي مصايب على اليد او مشري. وهنا كيف كتشوفوا منين كنرمي البشنيخه كتكون بهاد الزيت كتكون بهاد درجه الحراره، يعني 160 كيف قلت لكم. ما كنفوتوهاش حيت الا فتناها غادي تحرق لينا بالزربه وغادي تحرق من على برا وتبقى خضره من الداخل. صافي غير كتوجد البشنيخه ديالنا كطيب كتبدا تحمر. صافي كنزولها ونطفيها في العسل بارد. كيف كتشوفوا كنبدا نوزع بهذا الشكل هذا العسل. ما كنبداش نبقى نحرك فيها يعني ما جابش ليا يعني حبه ولا جوج اللي تكسروا يعني من غير هذا الشيء. ما كانش عندي واحد الخساره كبيره فيها. داكشي علاش ما كنبقاش نحركها. كيف قلت لكم كنوضعها بحال هكا. منين كتشرب العسل كنقلبها في الكسكاس باش كتصفى. صافي وكنحط واحده اخرى في السوبيره لتحت. كنعتذر ما صورتش هاد الجزء هذا مي غادي نشرحه لكم شفويا. كنديروا البشنيخه في السوبيره التحتانيه او في لابول التحتانيه. صافي وكنوضع الكسكاس بالبشنيخه اللي فيه، يعني ما كنحطهاش فوقها حتى كتكسر. صافي وداك العسل اللي الفوق كيهبط على البشنيخه اللي عندنا لتحت. هذه طريقه في المعسلات كاملين، يعني سواء في الشباكيه او البريوات او الى حقاش في هذاك العسل كيهبط بواحد السرعه اللي كيتوزع على جميع الحبات اللي كاينين في الطنجره او في اعتذر في لابول او السوبيره. وهذا احبائي هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا ديال اليوم. زينت البشنيخه بحبات البندق او النوا. نتوما بامكانكم تزينوها بالموجود عندكم سواء جلجلان او اللوز مهرمش او لي زاموند ايفيلي رقائق اللوز. نتمنى ان الفكره تنال اعجابكم وتطبقوها. وما تنساوش لايك والاشتراك للفيديو فضلا وليس امرا، والبارتاج على اوسع نطاق ليصلكم كل ما هو جديد بالقناه. ولنا موعد قادم ان شاء الله.